Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous une recette populaire très connue au Maroc et surtout à Marrakech, son lieu d'origine, facile et délicieuse. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة HM ديليس. نتمنى تكونوا على خير. بعيدا عن تحضيرات رمضان، اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفة بهجوية بلا شك عرفتوها، طنجية المراكشية، سهلة ولذيذة بزاف. خليكم معايا شوفوا الطريقه باش حضرتها. وبالنسبه للمكونات غادي نحتاجوا اللحم ديال الملج من الاحسن لان هي اللي كتكون فتيه وفيها هذيك التاليكه لي جاري دو فو. غادي نحتاجوا الحامض مصير لو سيترون كونفي، الحبوب ديال الكمون لي غرين دو كومين سينو بو يوتيليزي اون بودر. غادي نحتاجوا السمن le beurre ronce ou bien le beurre fermenté. غادي نحتاجو الثومه، لاي، الزعفران لو سافرون، وزيت الزيتون لويل دوليف. ومن طبيعه الحال غادي نحتاجو القليل شاز باش كنصوبو طنجيه. On aura aussi besoin des jarres ou bien des pots en terre cuite. Si vous n'avez pas, vous pouvez utiliser la cocotte minute. Dans ce cas, vous utilisez le double d'eau. Par exemple, moi je vais pour celle-là, je vais utiliser un demi-verre. Et pour la cocotte, vous pouvez utiliser un verre. كما كتشوفوا معايا درت اللحم تقريبا كيلو في كولا قلوشه. غادي نضيف الكمون اللي حكيته بين يديا. J'ai écrasé le cumin avec les pommes de mes mains et j'ai mis une cuillère dans chaque jarre. بالنسبه لكم اللي عندكم واحد القله اللي هي كبيره تقدروا ديروا فيها القدر اللي عندكم. انا ما عنديش كبيره، داكشي علاش استعملت جوج صغار. نضيفوا السمن، هنا ضفت معلقه ونص تقريبا في كل قله. Je rajoute le beurre ronce. غادي نضيف الحامض اللي ضروري نحيدو ليه العلف باش ما يخسرش لينا الطنجيه ديالنا. On rajoute le citron confit. Il faut absolument enlever les pépins. وغادي نضيف نص كاس اللي درت فيه الزعفران الحر ديال الماء. Je rajoute un demi-verre là où j'ai trempé le safran. ومن بعد نضيف الثومه بالقشور ديالها، من طبيعه الحال غسلتها. Je rajoute l'ail. À peu près j'ai mis 6 gousses d'ail dans chaque pot. ومن بعد نضيف زيت الزيتون. كما كتشوفوا معايا ما ضفتش بزاف ديال الزيت، تقريبا ضفت معلقه ونص في كل قله. À peu près une cuillère et demie dans chaque jarre. كما كتعرفوا الملج كيطلق الدهن ديالو باش ما تجيناش مزيته بزاف وتجي مجهده. كنخلط هاد العناصر. Je mélange les ingrédients. خديت الورق ديال المطبخ وغطيت به القلات ديالي. Avec le papier sulfurisé, j'ai couvert les jarres et j'ai mis le fil pour garder la vapeur. وكما كنعرفوا الطنجيه كطيب في الفرن هادشي على الرماد. Cette recette à la cuisson spéciale, c'est dans les cendres au four traditionnel. Et comme moi j'ai pas le four traditionnel, j'ai pas les cendres, ما توفرتش على الرماد، يعني الفخر اللي عندي ما تيعطينيش الرماد. فكرت نديرهم في الفرن ديال الدار وغادي تشوفوا معايا النتيجه في الاخير.
Donc j'ai utilisé le four. سخنت الفران على 225 درجة. J'ai chauffé le four à 225 degrés. درت لهم من الفوق البابي الومنيوم باش داك الورق ديال المطبخ ما يتحرقش ليا، حيت انا غنطيبهم في الحراره الدائره لا شالور طورنونت. كما كتشوفوا معايا هنا ثقبت ليها الفوق ديالها باش تنفس. j'ai mis des petits trous sur le papier pour que la vapeur sorte. وضعت القلات ديالي في الفران كما كتشوفوا كان سخنته على 225 درجه. Donc j'ai mis mes jarres dans le four, j'ai diminué la chaleur, نقصت الحراره هبطتها ل 200 درجه، وغادي ندير توقيت على 3 ديال السوايع. Je vais laisser mes jarres dans le four pendant 3 heures. هنا داز تقريبا ساعه. Après 1 heure, je secoue un petit peu mes jarres et je fais la même opération de temps en temps, tous les 45 minutes à peu près. غادي نكرر العمليه تقريبا كل 45 دقيقه. ومن بعد ما دازت 3 ديال السوايع après les 3 heures الطنجيه ديالي وجدات. ودابا غادي نشوفوا المفاجاه. انا قدمتها في الطاجين. Après les 3 heures, je vais présenter ma recette dans un tagine. وكما كتشوفوا معايا يعني هذاك نص كاس ديال الماء كان كافي باش يطيب ليا هذاك اللحم وتجي خاطره، يعني ما نحتاجوش نضيفوا لها بزاف ديال الماء، وضروري نخلوها 3 ديال السوايع تقريبا. كما كتشوفوا معايا اللحم فتيه وطابت مزيان، والمذاق ما نعاودش لكم صراحه جات لذيذه بزاف. وهذه هي الوصفه ديال اليوم. نتمنى الطريقه ديالي تعجبكم، وخاصه الاخوات اللي ما تتوفروش على الرماد او لا الفرناتشي او لا يعني المجمر باش طيب. هذه واحد الطريقه اللي هي سهله وعمليه. الا جربتوا الوصفه ديال اليوم ما تنساوش تردوا عليا الخبر. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم.